ما عم تحكي أي شيء، أو يمكن ما بتعرف. هي قبلانة إنها تنسجن، مقتنعة إنه الحياة مع برونر أفضل من أي حياة تانية. تخيلوا ما حكت شي ضده بنوب. لك حتى قلبنا المزرعة فوقاني تحتاني. عبس. هو ما غريمنا. شو؟ برونر مو غريمنا، بس رح يضل محجوز لأنه مجرم. أنا رايح على البيت، تعبت وتأخر الوقت. صحيح أنا وفينتر وجهات نظرنا مختلفة، بس بهذا الشيء هو معه حق.